ما عرفتي شنو تصايبي ل goûter؟ اجي نعطيك احسن وصفه، الحلوة roulée. غادي تجربيها بالمربى، كتجي لذيذة وسهلة بزاف. غنحتاجو لها 4 ديال البيضات كبار في حرارة المطبخ، نزيدو ال vanille والملحه، نضربو حتى يطلع لينا شوية البيض، ونبداو نزيدو السكر بالتدريج حتى كنساليو ونطلعوا البيض مزيان مزيان. كنزيدو عليه الزيت. هنا غادي نحبسو الخلاط وغادي نزيدو قشرة ديال الحامضه. خلطوا شوية ونزيدو الدقيق، نص كاس ديال النشا، خمارة وحده. نغربلو على 3 المرات وحنا كنخلطو من الاسفل الى اعلى. ضروري نحافظ على الهواء اللي دخلت في البيض. كنسالي في الاخر بال spatule باش نتاكد كلشي مخلط مزيان، ونجيب اللاطه ديالي ديال الفران فيها الورق ديال الطهي ونفرغ الخليط ونقادو مزيان. ندخل الجينواز مده ديال 10 ديال الدقائق، ما نفوتهاش، على 180 درجه. ملي كطيب كنحيد لها الورق ونخليها تبرد تماما فوق منديل. كندهنها بالمربى ديال المشماش ولا اي مربى كيعجبني، ونبدا كنلوي فيها بداك المنديل بحال هكا. هنا غير كنلوي اللويه.